نرجع هنا شوفوا الدحل اخوان بالشافوس فالزا او الشيب فوت رولر. هذه اعمال شيبنج لللاند كيتشن باجا. تنظيف الطريق دائما بسبب الامطار. Falls du noch was willst zum Blitzerblitzer oder Stau macht's wie Horst, ruft uns an, wenn ihr könnt. Die kostenfreie Service-Hotline, die 0800 1620 620. Dankeschön. Wir wünschen euch eine gute Fahrt durch das SAW-Land. Mensch, Frank Abel, du mit dem Wetter gut Krommel. Das ist toll, oder? Richtung Magdeburg. In Höhe Leipzig. هذا شلون راح تكون بهالصورة هاي. تصير الحاجز الوسطي عليه ممشى على مود الواحد اللي يجون جماعة الصيانة والتنظيف يقدر يعبر من جهة لجهة.
نروح على جسر رقم 47A اللي هو ما كنا نقدر نروح له من جهة الجسر الطويل، كنا نوصل بس ال 47B. هذا ال 47A اللي قابلت عنده قصي. حننزل جوا نشوف شنو دا يشتغلون. خلصوا تكسير البايل. هذا قصي خاف مشتاق للجسر هذا. شوف الجسر مالتك جاي يشتغلون حديد تسليح. ها شوفهم يشتغلون تسليح. الجهة الثانية انصبت وهاي الجهة هسه دا يشتغلون حديد تسليح. إذا تتذكرون لما شفت قابلت أخويا قصي من العراق هنا، قابلت على هذا الجسر، كانوا توني مخلصين تكسير البايلز وهسه يجهزون شيل الكاميرا اشوفكم شلون الحديد البايل شلون تنظف. جماعة قصي رتبوه وهسه بدأ تشبيك حديد القاعدة، قاعدة الاباتمنت ويا حديد البايلز، واحنا نقول عليها البايل كاب، تنصب. بعدها حيطلع حديد تسليح من القاعدة يتشبك ويا حديد الاباتمنت. واللي يتابع راح يشوف كل المراحل بالتدريج ويانا. يا رب عليك توكلنا يا الله. هسه نطلع اخوان، راح اسكر الفيديو، راح نطلع على الطريق الخارجي ونروح على مرحلة اخرى من المشروع. أعمال ستور موتر بوسط الطريق مثل ما تشوفون اخوان. إزالة الجاردريال، نعم الجاردريال حامي الطريق القديم تم إزالته. أنا أريدكم تشوفون بس شلون راح أدخل على المرحلة الجاية أو طريقة الدخول إلى كل مرحلة، شلون تكون يعني بعض المرات
موضوع مواد سوداء وتنفرد على الطريق. إلها تصاميم، إلها دراسة الأحمال، إلها هواية شغلات. هنا عندنا تركيب الجاردريال. خلي نصور. عملية التهيئة لتركيب الجاردريال أو بالألماني شاتس بلانكا. يعني راح أقول بالألماني على مود الناس اللي ترغب تجي لألمانيا تصير تعرف اسمها بالألماني. شاتس بلانكا جاردريال أو حامي الطريق. أعتقد لازم نطلع على 62 أحسن. عمود نصور من فوق ولا لا؟ خلينا لأنه دا يشتغلون هنا الجاردريال. بعدين نصور هناك فلاستنج يشتغلون اللي هو الشاتس بلانكا أهم. الجاردريال أهم من شغل خلف الجدار الساند، شغل بلاط. إذا ظل عندي وقت أروح، إذا ما ظل عندي وقت خليه على الأسبوع القادم. هذه أعمال البلاط أيضا مبينة من هنا. زين ما صعدنا لها من فوق، ماكو داعي. خلف الجدار اخوان شوفوا أعمال. اسوي لكم زوم. فلستر هو أعمال البلاط. هذا الجدار الساند قلنا. هذا رقم 2. هذه استراحة، منطقة استراحة، ولذلك شوف السياج مال مانع الضوضاء أو تقليل الضوضاء موجود. عمود يعزل الشارع عن الاستراحة. شوفوا اخوان هذا تمام. بسم الله. هذا جسر. أنا لازم أعبر من جو الجسر أروح أشوف حوض تجميع الأمطار رقم 1.2 دي. وأروح بعدها على الحوض الثاني، ومن ثم أطلع من تحت جسر 64. يا ويلا اصبر لنا شوي. دكشن. وهذا اخوان مثل ما تشوفون حافظ تجميع مياه الامطار، وهنا دا يحملون مواد. ما عليها اي اكتيفيتي حاليا تقريبا. الشغل بها مكتمل، باقي بس الاطار الخارجي للبلاط. طبعا هذا الجروب نفسه يشتغل الان باحواض اخرى، فبس يخلص
يرجع هنا يكمل. خلي شوية اختصر عليكم التصوير. نلوف من يم الجسر طبعا من الجهة الخلفية، والطريق دقائق وارجع لكم. تمام اخوان، نقدر نقول وصلناها البحيرة الثانية او الحوض الثاني. يشتغلون بيها أعمال الستور موتور والار سي بايب. ندخل من تحت الجسر هذا اخوان، هذا راح ينهدم بس جسر 64 هذا. ندخل من تحت الآن.